السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد على القناة. كنتمنى ان شاء الله يلقاكم في احسن الاحوال، تكونوا بخير وعلى خير وتكون اموركم كلها طيبه ان شاء الله. غبرت عليكم شي شويه من اليوتيوب، ماشي بزاف البنات، تقريبا واحد 5 ايام ولا 6 ايام ما بقيتش كنزل فيديوهات. وكنشكر بزاف البنات اللي جاو عندي الخاص لا في الفيسبوك ولا الانستغرام وسولوا فيا نزهه ياك ما عيانه ياك ما مريضه، علاش غبرتي علينا. راكم عارفين البنات ما يشدني عليكم الا الشديد القوي. سيرتو مؤخرا معوداكم كنزل لكم 3 الفيديوهات في الاسبوع، نهار الاثنين ولا الاربعاء والجمعه، وكنشارك معكم بحال هكا اليوميات ديالي، الجديد ديال الليدال، الوصفات. فراكم عارفين ما يشدني عليكم الا الشديد القوي، كنقولها لكم ديما، الا كان عندي شي ظرف صحي ولا شي حاجه اللي قاهره اللي ما تخلينيش ننزل فيديوهات. المهم البنات، عرفتوا راه بالصدمه وبالخلعه مازال لحد الان ما متيقاش شنو وقع ليا. في الاخر ديال الاسبوع اللي فات كنت خرجت باش نتسخر انا والزوج ديالي. المهم خليته هو في الباركينغ في الطوموبيل ونزلت باش نتسخر. مشيت باش ندخل باش نشوف المحل اللي غنتسخر منه، لقيت فيه الزحام. وانا نرجع عند الزوج ديالي للطوموبيل قلت ليه ها انت الا تعطلت ما تشطنش عليا، راه غير كاين الزحام. الرجعه اللي راجعه البنات، عرفتوا الطوموبيل ملي كتكون غاديه بسرعه وكتفراني بحال هكاك وقع ليا. انا كنت غاديه غير بشويه وهما يتفراناو ليا رجليا مع الارض، وانا نطيح واحد الطيحه البنات، واحد الطيحه ما تخيلوهاش. جاب الله درت بيديا هكا قدامي، حيت كون ما درتش بيديا كان غادي ما عرفتش شنو كان غيوقع ليا. الحمد لله ما تهرست ما حتى شي حاجه، غير مني طحت ودرت هكا بيديا راسي، سناني ضربوا مع الارض وتهرس ليا واحد الطريف من السنه. غادي نخلي لكم الصوره هنا في الفوق الفيديو ولا في الاول ديالو. المهم غنخليها لكم وغتشوفوا الطريف اللي طاح ليا من سنتي. الحمد لله البنات خرجت طريفه، الا دايره شي حسنه توقفوا معايا. المهم ما تهرست ما حتى شي حاجه، تهرس ليا غير الطرف من السنه ديالي بداك القوه ديال الطيحه اللي طحت. المهم راكم عارفين ملي كنطيحوا ولا هذا كيكون الدم سخون ما كنحسوا بحتى شي حاجه. انا بالخلعه انا مني طحت جوقوا عليا الناس. واحد السيده قالت لي مالكي قلت لها عيطي لي غير على راجلي من الطوموبيل، راه كاين في الباركينغ الطوموبيله الاولى اللي في الباركينغ. مشات كتجري عيطات لي فاش جا هو تخلع. المهم انا مع طحت هما جلسوني بحال هكا، ضغط شي شويه. المهم بحر ديال الخلعه وداكشي انا فكرت غير في ولادي، كيقولوا لي واش نعيط لكم لومبيلونس واش هادي كنقول لهم لا بغيت نمشي غير لداري. انا هزيت داك الحر ديال الطيحه وجيت كنجري للدار، متخلعت على ولادي، راكم عارفين الغربه وبزاف ديال الحوايج. المهم ملي جيت للدار ما حسيت بوالو، مع كان الدم سخون حتى الغد ليه. ملي نعست وفقت عاد حسيت بيديا كيضروني رجليا كيضروني. ولكن كما قلت لكم البنات الحمد لله ما كان لا هرس لا حتى شي حاجه اللي كبيره، طاح ليا غير طريف من السنه ديالي ماشي مشكل. مشيت عند الدونتيست عطاني واحد الكينه باش حيت كتعطيني الصداع دابا، ومن بعد غادي نرجع عنده باش نشوف واش يقادها ليا ولا يعمر ليا ديك البلاصه ولا يغشيها ليا. المهم البنات الحمد لله اللي خرجت الطريفه. كنكونوا غاديين ما عارفين شنو واقع لينا، شنو اللي غادي يوقع لينا، ولكن اللهم لك الحمد لله اللي خرجت كما قلت لكم الطريفه. هاد الشيء اللي خلاني نخبر عليكم هاد تقريبا ما كاملش واحد الاسبوع. يلا انا ما كنبغيش نعطيكم فيديوهات الطاقه السلبيه، كنبغي ديما نكون فرحانه معكم، ديما نشارك معكم الجديد، ديما الوصفات. ما كنبغيش نهائيا نشارك معكم حياتي الشخصيه لا بحلوها لا بمرها نهائيا البنات. المهم ما عليناش البنات، غادي ندوز نشارك معكم الجديد ديال ليدل. واخا اليوم راه الاربعاء ولكن ان شاء الله باقي الاسبوع قدامكم، وكاينين حويجات زوينين اللي شايفينهم عندي في الدار. صراحه منزلين، راكم عارفين دابا الاخر ديال العام ديما كينزلوا حويجات زوينين واللي كتكون حتى الاثمنه ديالها في المتناول. اول حاجه قبل ما نشارك معكم الجديد، بزاف ديال البنات كيخليو ليا في التعاليق نزها واش هذا الروبو هذا اللي عندك ولا هذا الخلاط هذا اللي عندي واش كيطحن اللوز والكاوكاو والعطريه. صراحه البنات العطريه ما كيطحنهاش، بحال دابا مثلا الكمون البزار حبوب وداكشي راه ما كيطحنوش ما كيسحقوش نهائيا. بالنسبه للوز راكم شفتوا معايا كنطحن فيها اللوز، الكاوكاو كيطحنوا ماشي ما كيطحنوش. هانتوما البنات غنوريكم كيفاش كيخلي الكاوكاو كيطحنوا بحال هكذا.
ماشي مسحوق مزيان، المهم مطحون. اللوز وكاوكاو كيطحنهم، اما العطريه لا البنات. وراه غتلقاوه منزل هذا الاسبوع هذا في ليدل، عاوتاني منزلينه دايرين ليه تقريبا شي 22 اورو. انا البنات نافعني، انا كنت خديته من امازون غير ب 10 اورو، غتلقاوه في ليدل منزلينه. نافعني، كنخلط فيه الكيك، كنطحن فيه القزبر، المعدنوس، الخضره، لا سوب، باش زوين. عنده هذا الكاس هذا ديال الزاج، وعنده واحد الغطايه في الكحل، مني كنسالي كنغطيه وكندخلو حتى للثلاجه، كيمكن لكم تسخنوه في الميكرووند. المهم زويون، هو ديال الدجاج عملي، راك كتشوفوه معايا في الفيديوهات. كنخلط فيه ديما الكيك، كنوجد فيه معكم بزاف ديال الوصفات. غادي ندوز دابا باش نوريكم الجديد ديال ليدل هذا الاسبوع هذا. بالنسبه لهذا الاسبوع هذا اللي حنا فيها البنات، ابتداء من 2 16 ديسمبر حتى الاخر ديال الاسبوع، ناقصين من بزاف ديال الحويجات اللي خاصين بالماكله. وكما قلت لكم حاطين هميزات زوينين غادي نشاركهم معكم كلهم. المهم بالنسبه للماكله ما كنبغيش نوريكم، ولكن كاينين شي حويجات اللي ناقصين منهم الثمن، بحال مثلا الجبنه ديال الماسكاربون دايرين ليها 95 سنتيم، البيض حتى هو ناقصين منه دايرين ليه اورو 29. مثلا هذا البسكوي هذا ديال السافياردي باش تصايبوا التيراميسو دايرين ليه 79 سنتيم. بالنسبه للبنات اللي كتعجبهم الشوكولاته ديال نوتيلا الوليدات ديالكم، راه ناقصين فيها حتى هي هذا الاسبوع. هذه علين فيها كيلو 925 غرام، دايرين لها 5 اورو 49. حتى انا ان شاء الله ملي غنمشي غادي ناخذ وحده لولادي. المهم البنات كاينين بزاف ديال الحويجات اللي ناقصين منهم هذا الاسبوع هذا. المهم الماكله راه ما كنبغيش نوريها لكم، غنوريكم الهميزات اللي مدخلين في هذا الشيء ديال الكوزينه. بالنسبه اللي عندها الوليدات راه حاطين حويجات زوينين هذا الاسبوع، بيجامات بوديات بحال هكا، السراول ديال التوني ولا الفلبه اللي كتكون بالقب ديالها، حاطين حتى السبرديلات قشرات زويونين البنات وباثمنه مناسبه كيف ما كتشوفوا. بحال مثلا دابا البيجامات ب7 اورو، هاد البوديات ب5 اورو، الفلبه ب10 اورو. بالنسبه للسن ابتداء من عامين حتى ل10 سنين، فهاد الشيء هذا كامل. البنيتات ما حاطين حتى شي حاجه هاد الاسبوع، كيديروا لهم النوبه. بالنسبه للبنات اللي كتعجبهم الخياطه، حاطين الماكينه ديال الخياطه، حاطين جوج انواع. هذه البروفيسيونال البنات اللي كيكونوا محترفات في الخياطه، دايرين ليها 179 اورو. هذه على ما كاتبين عليها كتقطع وتخيط ودير كل شيء تقريبا. اما هذه دايرين ليها 89 اورو. حتى هذه راه زوينه البنات، هذه بالضوء كاتبين فيها بان فيها 32 بروغرام ديال الخياطه. المهم البنات اللي مهتمات بالخياطه راه منزلينهم هذا الاسبوع، وحاطين حتى دوك لي زاكسيسوار كاملين اللي خاصين بالخياطه، الخيط، المقاس، لي باري، كلشي داكشي حاطينه. منزلين هذا الروبو هذا كيتبروغراما وكتطلقوه على الدار كامله وكيشطبها وينقيها، دايرين ليه 100 اورو. وكاين بمكثر في الثمن ديالو، كنشوفوا بزاف في الفيديوهات في اليوتيوب وفي الاعلانات. صراحه انا البنات ما نزعمش نشريه، كيجيني ماشي من الضروريات ديال الدار. مازال هاد الشطابه هذه ولا هاد الجفافه هذه حاشاكم اللي كتجفوا بها مثلا بالبخار، هذه نقدر نشجعكم عليها، كدير 50 اورو. المهم دايرين معاها 4 ديال هذا باش كتبدل الجفاف حاشاكم باش كتبدلوا ليها. يمكن لكم تجفوا بها الارض، ديروا بها فوق الزربيه بداك الفابور ديالها كتنقي كاع الدنيا. حاطين هذا اللي تا هو ولا مشهور دابا، اللي كتخشيوه وكيتعصر بوحديته. هاد الجفاف هذا حاشاكم دايرين ليه 20 اورو. كاينه هذه حتى انا عندي هاد الشطابه هذه ديال لا مارك فييلدا، كتشطب بحال هكذا، كتشارجا بالضوء. ولكن مؤخرا صافي عيات ليا ما بقاتش كتشطب مزيان، ولكن راه دوزات عندي مده طويله، راه تقريبا شي 7 سنين وهي عندي البنات. المهم هنا كاينين الحويجات اللي خاصين بالتصبين. كاين هذا النشار هذا الطويل اللي دايرين ليه 20 اورو، هذا زوين عملي، حتى انا عندي البنات ما كيشدش لي سباس بزاف في الدار بحال هكا ملي كتكون الشتا على برا. وكاين هذا الصغيور اللي كيتعلق في البالكون دايرين ليه 5 اورو. حتى هذا نافعني البنات، كنشر فيه بحال هكا غير التقشرات ولا بحال هكا السرابت ديال الكوزينه. منزلين هذا الاسبوع هذا ابتداء من غدا الخميس 19 ديسمبر تيرموميكس دايرين ليه 349 اورو. راكم عارفين التيرموميكس كيمكن لكم طيبوا فيه، تخلطوا فيه، تعجنوا فيه، ديروا فيه كلشي، كيكون معاه حتى الكتاب ديالو كيجي فيه بزاف ديال الوصفات. المهم هذا منزلينه ابتداء من الخميس.
كاينه هذه ديال الخبز اللي كتسخن الخبز، ديري ليها 20 الاورو. كانوا بزاف البنات قالوا لي نزهام اللي نزلوها شاركيها معنا. كاينه بجوج ديال الالوان البنات، في الكحل وفي هذا اللون هذا. كاين هذا الخلاط هذا ديال الليد اللي كتخلطوا به هكا بالواقف. وكاين هذا شنو كنقولوا ليه، المقراش ديال الضوء، دايرين ليه 18 اورو. صراحه البنات انا عندي وكنت واخداه نيت من ليدل ولكن ما كنستعملوش. كاين بجوج ديال الالوان، في هذا اللون هذا وفي اللون الكحل. ما كنستعملوش، كيعجبني نطيب الماء نغليه في المقراش العادي ونعمر به اتاي، كيجيني اتاي بنين بالمقراش العادي. عندي البنات وما كنستعملوش، ما نكذبش عليكم. في هذه الصفحه هذه البنات منزلين البريق ديال القهوه، دايرين ليه 15 اورو اللي كيهز غير 3 ديال الطاسات. كاين هذا اللي كديروا فيه الحليب وكيدير لكم الرغوه باش كتبغيو توجدوا الكابوتشينو، دايرين ليه 25 اورو. وانتم راه شفتوا معايا انا كنت خديت من ايكيا غير ديك اللعيبه اللي كدير اورو 50، كتطلع الرغوه مزيان في الحليب. راه كنت شاركتها معكم في الفيديوهات اللي فاتوا. المهم بالنسبه للبنات اللي سولوني على هاد الطحانه هذه، كانوا خلاو لي تعاليق هذا الاسبوع هذا، كدير 10 اورو. حتى انا البنات كنت واخداها، كطحن الزنجلان، كطحن البزار حبوب، كطحن الكمون حبوب، كطحن كل شيء. غير انا الديفو اللي درت انني درت فيها الكوزه صحيحه وهي تسكت صافي، ما بقاتش عاود بغات الدور. ومني رجعتها لهم راه قلت لكم في واحد الفيديو، راه مني كترجعوا لهم الحاجه وكتكون فاتت مثلا شهر ولا شهرين، صعيب باش كتعاودوا تواصلوا معاهم، وهذا فيهم شويه ديال التجرجير. المهم البنات انا كنت خديتها، كانت خدامه مزيان، غير درت فيها الكوزه وهي تسكت. كاينين هنا هاد الكيسان هادو ديال الكابوتشينو. كاين هاد الترموس هادي اللي عندي بحالها كنت شاركتها معكم، ديري لها 10 اورو. كاين هذيك اللي خاصه كتوجد اتاي ديال الضوء، ديري لها 15 اورو. صراحه زويونه عاجباني حتى انايا. المهم كاين هاد الكيسان هادو اللي كيشدوا الحراره. كاين السخانات هادو ديال الخرجات بحال هكا. كاينين هادو ديال لي تيزان ديروا فيهم بحال هكا الكاموميلا ولا اتاي ولا بحال هكا غير الزعتر ولا هادو بالصفايه ديالهم، دايرين لهم 10 اورو. كما قلت لكم البنات في الاول ديال الفيديو، راه حاطين بزاف ديال الحويجات هذا الاسبوع هذا، من بينهم هاد الشوايه هذه اللي دايرين لها 25 اورو. فيها جوج ديال الطبقات، انا كنت واخده وحده فيها غير الطبقه الفوقانيه، وصراحه صدقات زوينه، كنشوي فيها بالضوء وما كتلصق مع حتى شي حاجه. اما هذه راه كيجيو مع دوك المقيلات الصغيورين اللي كيذوبوا فيهم بحال هكا الفرomاج. المهم زوين الشكل ديالها، 25 اورو كما قلت لكم. كاين هاد السربيتات اللي خاصين بالكوزينه كل جوج وفي الالوان ب3 اورو. كاين هاد المخدات هادو ديال الكراسه، دايرين لهم كل جوج ب8 اورو وفيهم 3 ديال الالوان. كاين هاد الطبله هذه اللي خاصه بالكوزينه، دايرين لها 50 الاورو. هذه كتجي زوينه في الكوزينه، حتى هي بحال هكا في شي قنيات في الكوزينه كتنزل، كتجي المنظر ديالها زويون. منزلين البنات هاد الكاميلات هادو اللي كتشوفوا معايا كنطيب فيهم، راه ديما كينزلوهم، دايرين لهم 70 اورو. كيف ما كتشوفوا فيهم الكبيره المويان، الكبيره اللي بزاف، المقله، كاينه الكاسرونه وكاينه كاميله صغيره بالغطايات ديالها. المهم راه كاينين بالغطايات ديالهم. كاين هاد المقيلات هادو تا هما اللي منزلينهم هاد الاسبوع، صراحه زويونين ب5 اورو بالمعلقات ديالهم. كاين هذه اللي كتشويو فيها اللي كتكون مدرجه، كاينه الكاسرونه والمقيله. هذا هو اللي قلت لكم البنات الروبو اللي عندي، ها هو كيف ما كتشوفوا معايا، دايرين ليه 23 اورو. هذا راه واقيلا كاع كبر من اللي عندي، لان انا شفتهم كاتبين عليه كيهز اترو، يمكن كاع كبر من اللي عندي، حيت فيه ديال نص اترو وفيه ديال اترو. المهم البنات ها هو الا بغيتو تاخذوه راه منزل هذا الاسبوع هذا، ولكن ابتداء من الخميس، ابتداء من غدا 19 ديسمبر غادي تلقاوه. صافي البنات، يمكن بقات غير هاد الصفحه هذه اللي غنشارك معكم. عجبني فيها هذا الموبل هذا اللي زوين، هذا كيجي في الصالون ولا في الحمام ولا بحال هكا حتى في البيت النعاس ديالكم. دايرين ليه 35 الاورو. كيف ما كتشوفوا فيه 4 ديال الطبقات، كيجي زويون في الشكل ديالو، وسيرتو في الحمام بحال هكا تحطوا فوق الفوطات، تحطوا فوق بزاف ديال الحويجات. نقربوا لكم باش تشوفوه. كاين حتى هاد الاخرين، ولكن هذا اللي عجبني بزاف. كاينه هاد الصفحه هذه اللي خاصه بالورود، الله يجعل ايامكم كلها محبه وورود ان شاء الله. المهم راكم عارفين هما في الاخر د العام كيبغيو يزينوا البيت ديالهم والطبله ديالهم بحال هكا بالديكوراسيون ديال الورد.
المهم كاينين شكيلات زوينين كيمكن لينا حتى حنا نشريوهم، علاش لا. صافي اخر حاجه اللي غنشارك معكم في هذا الفولانتينو ديال هذا الاسبوع هي هاد الصفحه الاخرى اللي فيها البيستاج اللي ناقصين منه اورو 50. هاد الساشي هذا فيها نص كيلو البنات، زوينه هاد لاكاليتي ديال ليدر، كتلقاوه محمر وملح زوين. هذا ديال مكتوب عليه ديال كاليفورنيا ديال امريكا هذا البيستاج هذا. المهم البنات راه ناقصين منه اورو 50 بالنسبه للبنات اللي مهتمات. حتى انا مره فاش كيكونوا منزلين من هادشي ديال المكسرات كل مره كناخذ حويجه وكيكونوا ديما عندي على طول العام. كنتمنى نكون شاركت معكم الحويجات اللي غيتنزلوا هذا الاسبوع هذا، واللي عجبها شي حاجه وبغاتها تقدها علاش لا. المهم البنات اللي كانوا كيوصيوني على هذا الروبو هذا اللي عندي في الدار راه منزل هذا الاسبوع هذا كما قلت لكم، داير ليه 22 اورو، غير كما قلت لكم كاتبين عليه لترو. انا عندي هذا كيهز غير السيترو، غير الصغير ديالو. كنتمنى الفيديو ديال هذا النهار يكون نال الاعجاب ديالكم. ما تنساونيش من لي لايك ديالكم، تعليقاتكم اللي كتخليو لي دائما واللي كتزيد تشجعني. تسناو مني فيديوهات جايه ان شاء الله. ادعوا معايا بالشفاء العاجل، وكنشكركم بزاف. كنشكر كل اخت سولات فيا. بسلام عليكم ونهاركم مبروك حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.